السلام عليكم خوتي خواتاتي، اخباركم؟ رمضان مبارك سعيد، عواشر مبروكه. كي غادي مع رمضان، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير، ونتمنى يكون كيعجبكم المحتوى ديالي. ولا كان كيعجبكم المحتوى خليوا لي شي تعليق زوين وشي لايك واشتركوا في القناة، وكنتمنى لكم حظ موفق للجميع ان شاء الله. نشارك معكم اليوم هذا الفيديو ديال دابا مونطيتو دابا ديال مورا الفطور، كنغسل في المواعن. شفت واحد الفيديو ضرني خاطري من واحد شي تعاليق. سمحوا لي راني مريضه، ضرني حلاقم. شي تعاليق ما فهمتش انا، ما مادي حتى شي واحد. راكم شفتوا المحتوى ديالي، ما كان ادي حتى شي واحد، ما كنلحق حتى شي واحد، ما كنهضر حتى التعاليق، ما كنساليش باش نجاوب عليهم. وشي تعاليق ضروني في خاطري. واحد الواحد اللي ضرني بزاف، واحد الاخت قالت لي سيري انا بغيتك ما تتصرفيش على الفلوس ديال اليوتيوب. وانا يا خوتي والله اقسم بالله ما كان وعواشر هذه ما كنتخلص من اليوتيوب. راني باقا يلا دايرة القناة، باقا ما كنتخلص، ما كاين حتى شي حاجة نكذب عليكم. ما عرفتش اش بغات عندي، غير ديك سميت واحد الفيديو حاطه فيه واحد الكيكه، قالت لي ما بغيتكش انا سيري ما تصرفيش على دوك الفلوس اللي كتاخدي من اليوتيوب. ما عرفتش اش بغات عندي، وبزاف ديال التعاليق انا ما بغيتش نطلعهم هنا، ولكن اخوتي اش بغاو عندي ما عرفتش. انا ما كان ادي حتى شي واحد، ما نقدرش انا واخا حتى شي واحد نشوف شي حاجة خايبة شي فيديو كاع الا اضطريت، واخا انا راكم دخلوا شوفوا الفيديوهات ديالي، الا صدتوا شي حاجة خايبة قولوها ليا. انا كنشارك معكم نهاراتي ويومياتي في العروبية، كيفاش كنعيش في العروبية، كيفاش كيدوز النهار، شنو كندير، داكشي على قد الحال. ما كاين لا زواق لا نفاق لا داكشي ديال البريستيج. المهم كان الفيديو كنديرو كنلوحو بحال هكاك، ما كنبقاش نزوق فيه من هنا ونقطع كيما جا كنلوحو. ما عرفتش اش بغات عندي هاد السيدة في هاد العواشر، وانا راه قلت لكم ما مادية حتى شي واحد. واخا بعض المرات نكون بحال هكا ندوز في المواقع، ندوز على شي فيديو نشوف شي حاجة ما عجبتنيش ولا هذا، والله ما كندخل ولا نكومونطي ولا نعاير مولاه ولا نقول ليه لا انت فاهم، صافي كنسكت، ما كنكومونطيش كاع اصلا، نشوف ونسكت. فاش نعاير ونشحت عليه انا ما عارفاش هذاك الانسان علاش حاط داكشي ولا شنو مالو ولا كيفاش ظروفه ولا. وهاد السيدة ما عرفتش اش بغات عندي في هاد الفيديو، اداتني بحال هكايا في هاد العواشر ودعات عليا واحد الدعوة ما فهمتش، والله ما فهمت. حسبي الحاجة اللي غادي نكتفي بها هي حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل في اي انسان كيادي خو المسلم بحال هكا غير بالهضره. وهذا الشيء انا ما كنبغيش نشارك معكم داكشي السلبي ولا حياتي الشخصية شنو فيها ولا هكاين، ما كنقدرش حيت ما فيها ما يتشارك اصلا، كلها عامرة امراض وداكشي ما كاين ما نشارك. يعني اللهم كنقول نشارك بحال هكا شي داكشي اللي طيبتو ولا داكشي اللي درتو في الكوزينة ولا دوك اي حاجة درتها راه كنشارك معكم، ما كنشاركش معكم شي حاجة زعما خايبة ولا شي حاجة. راه انا قلت لكم دخلوا شوفوا القناة، لا لقيتوا شي محتوى خايب ولا شي محتوى ما زوينش ولا فيه شي حاجة خايبة ولا، راكم نتوما غتشوفوا تحكموا. ونتمنى خوتي تدخلوا للقناة ديالي تشتركوا فيها وتخليوا لي شي تعليق زوين، هادشي اللي كنتمنى نطلب منكم. ورمضان مبارك سعيد. وهذيك السيدة خليها منها المولى، حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي غادي نقدر نقول، من غير هادشي ما نقدرش نقول شي حاجة، حيت بنادم ما كتعرفش، كل كيعبر على داكشي اللي في الداخل ديالو، كل كيعبر على داكشي اللي في الداخل ديالو. كل ما فهمتش واش الواحد كيكون دار شي حاجة في قلبه يبردها يبرد الغديد في الاخر ولا ما عرفتش. هادشي اللي كيبان ليا، حيت انا ما نقدرش انسان بحالكم في المواقع التواصل الاجتماعي ندخل نعاير شي واحد، والله ما نقدر. في التعليق ما ندركش وجهي نقول شي حاجة لا عجبتني شي فيديو ولا شي حاجة نسول عليها ولا هذا، ولكن باش نعاير ابدا ما نقدرش نعاير شي واحد. بحال هكا يبان ليا شي فيديو نعاير وندعي عليه شي دعوه خطيرة بحال هكايا ما تصرفيش عليهم. واش بغيتي عندي اختي وانا عندي وليداتي ما نتصرفش عليهم ولا من نخلي الوليدات وهذا محشوماش. وا منك المولاك اش غادي نقول لك، هادشي اللي غادي نقول لك. انا ما بغيتش نطلع التعاليق، علاش قلت صافي بلاش، غير بقى فيا الحال. شفت التعليق هاد العشية وبقى فيا الحال بزاف، قلت والله نهضر عليه حضرني خاطري بزاف واداتني. واش غادي نقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل. هادشي اللي نقدر نقول فهاد الناس، والله حسبي الله ونعم الوكيل فيها فهاد العواشر اللي كيأذي خوه المسلم ويقول فيه شي حاجة خايبة. هادو واخا نكون كاع كنتخلص من اليوتيوب، وراه كلها رزقو وكلها كيترزق. الا كان هذا هو باب الرزق درتو باش نترزق منه، انتي ما عارفانيش انا كيفاش عايشه وكيفاش حياتي وكيفاش، حيت ما كنشاركش معاكم داكشي السلبيات ولا داكشي، ما كنبغيش نشارك اصلا حياتي الخاصة وهادشي. اي والله ياخذ الحق في هاد العواشر. ونتمنى تدخلوا عندي القناة وتشتركوا، ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، ولا كان يعجبكم المحتوى ديالي خليوا لي شي تعليق زوين بحالكم المتابعين ديالي. هادشي اللي نقدر نقول لكم. سمحوا لي راني كندوي وكنسكت، وكل مرة ندير ضاريني الحلاقة ما تشكيت عليكم. ايوا هنا كنت ساليت المواعنات ديالي ديال مورا الفطور، بعد ما غسلت المواعن وجمعت الكوزينة وجمعت الروينه. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يعجبكم. وإلا كان اخوتي كيعجبكم المحتوى قولوا لي في التعاليق، دخلوا عندي القناة شوفوا الفيديوهات. الا لقيت شي فيديو ما زعما كي فيه شي حاجة خايبة قولوا لي، راه انا ما حطيتش شي فيديو فيه شي حاجة خايبة ولا زعما ما يعجبش ولا ابدا. الفيديوهات ديالي كلهم ما فيهمش شي حاجة خايبة نهائيا، ما حاطه فيهم، ما كنبان فيهم، ما حاطه، كنشارك هداك اللي عندي في المحل وفي الكوزينة وهداك الشيء. بعد ما ساليت المعينات هذه هي الكوزينة. نتمنى يعجبكم الفيديو.